عندما مثلا زول في اللون سلام هذاك انه كون يغورا ادم لي ثيكلت النظام ذي تدويل تاكي وكل نسلاي فطنا كي ان الكورونا فيروس يكحوزن تورا دوني استمرا اسقاد نيلي لك دكتور نا الطبيب حاج احمد وكي ذا الطبيب الهلاك العقل سي ان بسيكياتر يخدم ذاكي ذي تمورس فرنسا. دكتور حاج احمد ما تصل ازول فلاي. أزول فلاش. تبزوث يعطيك الصحة. أنا ذاك كني بسيكياتر نخدم داكي في سبيطار أوبون يوث نتاع داكي قرب لمدينتنا الباريم. دكتور ومين كي بدا يتسيليد ووال لكن في الكونفينمون وزيارة ويبدا يتسيليد ووال داكي غادي تموت لفرنسا لكن بلكهات يبدا الهلاكة يتنقص شي طوحنا تبدا شي طوح لا طونسيون تنقص في السبيطارات. كشيني دي سبيطار دي خدمان اي درات ولا ضايقين لكن بالك تبدا لا طونسيوني تنقص شي طوح شي طوح. أزول في الأول قال لي تسلم ذاك ما قال لي تسلم دي ثمور بصح. ثورا نكومونسي نشوف طوح ونقاس الموضالي دي تسلسل سواطاس على السبيطار لكن نتواليا سورتو وقال لي تروحون ريانيماسيون دو موان ان موان. C'est une bonne lueur d'espoir, mais les hôpitaux ils sont sous tension. فوالا. اشو كان زعما الدنيا لكن مايلا الغاشي الهلاكي بدا يتنقص الغاشي تنقص وتروحوا لنا السبيطارات زعما الدنيا هذا كان الفايده الكونفيرمو ياكي. كان ولا وقال الغاشي ديالو يتكمل الكونفينمون ياكي نسعى ثورا لو ريكول باسكو les Chinois venaient de nous faire la première mesure, justement, c'est le confinement. C'est le retour au Moyen-Âge. Sauf que, même, il doit la distanciation sociale, la distanciation sociale, c'est-à-dire, il a قال يبدا الطيب ولاش نسلم اللي كان إلا parce que شوف هذاك يجي الفيروس هذي تسويتهم ثاني وياض سور كيف السن ما راه كذا فوسيك كي وياض ما الا انت ديجا يسار هذاك يجي زمر تعطي دواء فيك تعطي دواء واش ولتي وتشفيق راه ديما مانيك باسكو بنادم يتسوى فوسي سار ريمي سار والمي سار وزارني ويتشفيق راه صغار شحال واحد سين سونتين فوار بلوس دو كواس راه تشفيق راه هكا يكتدوا طلاقه افايا كاع في لي دابور وثنتوالى راه في السنة يعار على خطر يتتو سوا ستزلا في ثلاثة وسعرا يعني الدواء هكايا يزمرنا ثورة كان الكوماسيين كان كل يوم ننسى شو دقار باش نفك الدواء لا معنى ضروريات مخالفا ذي ثمور الخياض كوموسنا وروايض تلقى الحوايج كاينه جميغار يعني تغراطاس في اللسان كي باش توالي كان كنقارنا الزيت الحذر يوغا الخضع كيف فرحة غير ولا ثمور ثما زين ديجا خدم الكونفينمون سورتو دي ثماتنا القبايل دي كوميتي دو فيلاج زين الهاني خدمت لا معنى الا قرا غادي يلي شطوح ليكسي الا غادي يلي شطوح ان بو ريفليشي هادشي كنخدم الحوايج الناس المغاوله بلا ما نخدم ما بغينا ابري هاد نوغا غورصا دكتور ايفيكتيمون ميميدني ضوالا كاع بلي الا كان بو ريفليشي يروح اماكن لانت بركات ولا الحوايج وكل عجيبه راه ديال الكونفينمون كاين عام كي تخدم عندي تمورت انا قراد نوغا اللي وكل غير مسليضه فيكي غادي تزولا بلي كنتي سان بسيكياتر وزرا كان دي سوايع كاع الكونفينمون اما ذا كاين تمر فرنسا اللي دوني مره لا هاد المره تقريبا انا تصدق خامن سن بالك هاث الى لكن يظنك زعما نحاس مقارن لك هذا كل يوم يشدنا نفسيتي يشدنا العقل يشدنا روق اللق من بنادم على الخطر من بنادم اشود الهلاكات يقبضان تبانن ثورات سوالي مثلا تروحوا ندرغور ون يمدانن دي السبيطارات اللي دي كابيني لي بسيكاتر شو الهلاكات يقبضان تبانن بالسبه الكميله كاع السبه الكونفينمون كاع les conséquences d'abord médicales, surtout psychiatriques, et plutôt socio-économiques. Alors, sur le plan psychiatrique, on peut parler de l'angoisse, du sommeil, du cauchemar, du stress, de l'incertitude, de l'irritabilité, l'impulsivité,
les relations conflictuelles dans les familles, avec les voisins. أنا كنت نستقبلت دونك هذا تقلق يولي يتقلق باسكو زرا عز كان كاريليا يتقلق باسكو الحاجة ديالنا كدير وفي فقرة الحاجة ويزميرة ويسارة ومحسوب يشرا لا تساوي لي ثلاثة قراء في السنة يون يزمر يروح يدرس في ثلاثة يزمر يولي يخدم السوق اللي يكونش ما راكناش طبيعي ديال تركيز إلا يولي بريم يولي السيكورتيرا وياخذ سورتي فاميليين مالا تلمزدو في الزياد غاش الطاس وكنا زيد نمشي نتسيليو يزمر الحال والسيا فينا الحاجة يزمر هذه غتكمل يولي تقلق عليا après ça oui des منوغل يا العباد هي الفاميليين ديال ورقاس الطوط ديال ورقاس الرويس الثلاثة إلا يولي الشغل النظام سي سكون أبل l'état de stress aigu et le PSTD c'est-à-dire que l'état de stress aigu هو c'est-à-dire هذه الشغل تقلق ديما كان باسكو توسي هاد الحاجة شي فترة وماشي يخدم quelques éléments quand même cliniques ما بغينا فيهم القلق ديال سكون أبل l'état de stress aigu يزمر هذه شي شوية على مدة 28 وسنة شنو هنا المتصل يتقلق باسكو l'événement est brutal et auquel l'individu n'est pas habitué. Après, ولكن يزمر دراسة هذه يكمل سواء طال العلاج زعما يتقرن هذه اللي يخلي ديبرسيون والديبرسيون هذه ديال الحزن هذه الحزن والحزن هذه زاد شنو تساوي لازم يخدم عليها ويتفارق أخرى ويدير خاصها يتسكال يسعى كل جوار الوليد ولا ولا كيفاش زوين ولكن كمان سي اون كومبليكاسيون بسيكاتريك لأنه يشبه ربي بنادم يلقى بواحد الزرطين سورتو لي بسيكاتريك. أكيد لهناك كاع ثورة لي تروبلا كاع تبان ندور مدن يرشد الوطاس كل يوم نمشي خدمة نفسيتي ناس ديني اسكو إلا العباد كاع عاد روحنا نزور الطبيب مشكلة ثني يبدو كرا لو تروب لا الا اضر جون على ما بغا وغال نضطر مليح خاطر زعما دينا هذا كاين غاشي تشكرونا روحنا نزور سورتو الطبيب كاع العقل تشكرونا طاس اش سنتيني ريسكو ديكو يا لي بروميي سيني الا قادر روحنا نزور الطبيب نا الا قررت تقلقنا طاس سي نورمال بارابور وين كنت عايشين غاشي الحاجه نورمال ما الا فان ندار ورسن كرا العيوب كاع زعما سني ماشي لهلاك مي كرا العيوب هكا. وي وي نو لا باسكو ça dépend كل يمكن لا ديما السؤال اللي يتقبل يرخص راسي يومين في الثاني مش غير بين واحد زهر على خاطر اللي يولي ديما شغل دونك يريكيبير با باسكو هنا اللي ايريتابل انسي تشوف دونك غير بين بليتو سوري طيب بغيت ندير سيني مسلاينا في اسكو سامه كاين لي شيفر الحسابات هذا كان ديال الوقت كاين لو كونفينمون سميتي بدا الهلاك كاع الكورونا فيروس يتمايل نرنا الهلاك نرنا ايموضاني دي تروحون غورغوني وكنا الذوين في مساله كاع العقل في مساله كاع التنفسيه. الو شكون رماركي كل واحد دي سيرفيسنا au tout début de l'épidémie médico-massicale, il faut même l'oxygène. Mais tout au fur et à mesure que c'est moins radical, tu vas déjà, ou tu vas déjà, ça a des mots américains, et tu vas parce que le confinement est déjà, surtout la majorité de ceux qui sont à la fin de l'année, c'est les communes في المكان دونك يكوك فرناد شويه لي شيء مي بور لانستون ني انكور ان فاز كان ديال ان بو بليس كو دابيتود. طيب بغيت ندير سيني مسلين داني ثورة ذاك الهلاكاكي بالك يبيض الحاجه ثوار مليح لا بعد وذاك يوم يتمتثن وذاك اثني قربن من ولا غامك اما ذاك دي فرنسا اما دي امريكان اما دي ثمورت لكن العباد وحدزنا راه مزيك وخدمنا الجنازه مزيك ونطلنا راه وذاك حملنا مزيك
اسكو كاين رايني اكزمانا دياوين الهلاك ماشي دي السوات بس كاين من بعد في مدناكي سيتادير اسكو ادي جلاثار في الصحه بنادم الشغل كلهم. هنا باش نقول لك ديال سكيزي اون ابيل اون فرونسي لو دوي. لو دوي سا غير زمرس الحزن هكا اكزاكتومون الحزن. وي لو دوي il y a le deuil ce qu'on appelle un deuil physiologique normal et un deuil pathologique. Le deuil physiologique c'est-à-dire normal مثلا محزن انا اذا كما في المثال بعد c'est tout à fait normal, c'est tout à fait normal, il est physiologique, et ça a plusieurs fois. Ça a plusieurs phases. Au début, il se calme naturellement, il parle avec tu te rends compte de l'identité, après il va se dissiper au fur et à mesure, et généralement, il ne dépasse pas un mois. Maintenant, il y a ce qu'on appelle un deuil pathologique, mais il y a des niveaux, شهر، مازال يحس، مازال toujours يكون الكحل ويسمع الضرر، ديما إلا قاسو on va se poser la question. Il devient pathologique. À ce moment-là, il يقدر يروح يدوز للطبيب un psychiatre كل الدواء باسكو مشروف pathologique بعد تساوي له المرض، تساوي لا ديبرسيون، تساوي دي سويسيد، تساوي العلاج، c'est-à-dire ça devient l'enjeu de la vie. Donc il يقدر يفرق على السلك. يعطيك الصحة دكتور فياض نوغال ثورة أرثمورس خشت سواليض إني ضرون دي ثمورس نسالامي لكلين لكن الهلاك يتصور أرثمورس ستاقة خاطر نزري كلين تسولات دي ثمورس خصا وزارك شينا شوز مرضات دينيض فمي يستواليض الغاشي فيكسان امشي تسواليض الهلاكي كاع امشي الحودي ثمورس إني هاد دابور سيني مسلينا فمشي تواليض الهلاكي كاع الحودي ثمورس اسكو يلحوس المغاولة الستاويل اشو ثنيض. Écoute, Maran Wali les chiffres dit je suis pas très inquiet franchement parce que une semaine à 10 jours après la France donc l'Italie ils ont dit par exemple voilà 1700 et quelques pour depuis le début de l'épidémie pour 250 morts. Je trouve que après je ne sais pas de guise miracle d'honneur mais il faut quand même faire attention parce que s'il y a les informations assez comme pour le ministre de la Santé, il ne connaît pas encore atteint le pic. Donc, il faut quand même être vigilant. C'est pas un confinement total. Si tu veux تمديد أما السبعة والزكايين alors que la France a soulevé des كمان جاي total. أشوف إن هذا الشيء مثل تاجي. Je pense. Franchement, c'est des stratégies plutôt de chaque État. كان سيكزر الخميس زمراي بس كيفاش ندير ذاك ثاني استراتيجي اللي ثاني نوت باسكو هاد الحوايج مزربه باسكو كاين اللي خليو الفيروس ديالك بمعنى يفوت لي مويان يساعد ماشي كيف جو بارل ايكونوميك et social. إلا وهي effectivement إذا مشي يفدن دي تما القبايل الولا لكن يمزدا ولا بعدا ينتظرين تيجمويا ينتظرين أما كان فيكسان وكان الحذر إنه يتصور على هذاك كاع الستقار دينا شو تنيض شو يتولد ديال الخدمة كاع خدمت تجمويا على الجان بارتو دي تودرين شو تنيض العاليت لا معناه بشكل الخبرات parce que je suis en contact avec quelques médecins, la Chine, oui, elle est elle ça, il y a des cas en Afrique, ce qui fait que, ça sert à rien, mais là, ça va pas, ça veut dire que la chaîne de contamination n'est pas rompue. Parce qu'il y a quand même le confinement est dit. الأجمع تتبدل تبغيش تسولد شغل يعني باسكو نقولوا واش كونفيني لها إلا قبل هذا الزر بالليل الطلبية اللي تروحوا ديال هاد الهواية ما تروحوا باش تتبدل ثانوي لا فيلا بلو بروش هذا تروح سي با تدير كل زوبي باغ اكزومبل مالا دغورا ما يبردوش بوزكان مشني ولا ديريكت الجاي وزرا باش باسكو هي سكون ابل لي بورتال سان surtout de maintenant parce que la jeunesse elle est facile, je ne sais pas combien, 70%. Et heureusement, les jeunes ne sont pas
facilement touché, c'est-à-dire ils sont des porteurs sains. Et donc, وذاك كاين يتسمح لنا طالب هنا كي تفهم اللي يجونا في الدوري donc touché هذه الشيء اللي جا يسمى المرض كرونيك اللي جا المرض donc يلهم لا معناه لا كنشطح هذا الشيء. ثلاثة مسألة على دكتور لبا تاكاين ومقالم ماسك تاكيم تاكين يثمون فرنسا ثان سيما اللي تعدي الوقت سيما بغاني وكن السيفنا في مرة الغاشية وكن الغاشية إلا قالت سلسونا كل فيكم ميل الملف على الرا أشوف نيط داك الشيء اللي تمسر تاكين ينفع الماسك تاكين إلا قال غاشا ترسن خاصة كان هذاين راخذ من سيفاس ننسن ولا داكيا تصنع روياتي قدام كل يوم ماشي كوي قارك إلا قد خدمنا كوي قارك تخدمنا parce que les masques à guerre, il y a différents types. لا ينادي قرعة باش تستكبر الطني ويض لا ينادي قرعة في ماليس ويدي قرعة فايض مي ما يثمر في النار باش بس هذا ديفيسي. يعطيك الصحة دكتور في مسلينا كاع غايدن يض زعمالك راه ومسلي بغات نتيني إلى غاشير كل غادي الدنيا عندما تسوالينا عندما غيتسلنا كاكي سي دي كونساي شنو سميك الطبيب إوا كاين الحذر اللي ما ننسن والحذر نوي ذاك يثني قربا والحذر ثمور ثندا تعيشين أشو قلا قاسمتيني كاين مال ولا سينا إلا الحذر كان يوهر القضاء يسهل ويوعر يسهل ولا شو صار ما تقل الضخم بس سي لا ميور فاسون دو سو ديفوند c'est la prévention الحذر أسير هذاك البروغرام وتجمعنا تصوير آخر هذا اللي يعدي إن شاء الله دور الحمالة كاع دور شادور كل شادور. يعطيك الصحة دكتور حاج حماد تسمح هذاك بسيكياتر طبيب العقل ذاك غادي يثمر لفرنسا خدم دي سبيطار اوبون ذاك غادي يوث نتا يقربن دارت مدينة الباريم يعطيك الصحة تصطس ضمعاد المدينة اللي سواعي النظام سي علي مالك تحال علي مالك وجاك دي لهنا. سلام عليكم صحة حماد ديكار سلام إن شاء الله. كون إذا غني غيدي ولا نرمي تسوى سنتورا جاك وندي لهنا أرتيكلت النظام.